لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى لكم تكونوا بخير على خير. كنتمنى لكم تكونوا ولفتونا معكم قناه كلشي مع الخواتات. جيناكم اليوم بهذا الرشمه ديال الخنجر اللي بالفاشيون، هيا اللي غير بالفاشيون بالبايت يعني الفريو. هيا هادي راه مازال ما يبساش بزاف، درتها هنايا في الفتقه في الفوق ديال الفتقه بحال هاد الموديلات اللي ولاو دابا هكا. وغادي نخدمها معكم دابا في الجياب، يعني ساهله سهله سهله بزاف بزاف، يعني تقدروا تخدموها نتوما راسكم، ويعني تقدروا بحال هاد الرشيمات وداكشي بالفاشيون يعني تصاوبوا بهم ديكورات سيرفيتات هكا ديال لي طابل، ولا هكا ديكورات ديال طابل دو نوي، ولا شي حاجه هكا ديال الصالونات، ولا مخيدات هكا. المهم كاينين بها شكيلات ان شاء الله ان شاء الله غادي نصاوبوا بها شكيلات ان شاء الله زوينين. يعني باليت ب5 دراهم هكا ساشي ب5 دراهم، والفاشيون ب25 درهم، يعني الثمن ديالو جد مناسب. هكا انا اختاريت نديرها تيزرزيت، يعني ديال الرمز ديال الشلوح هكا تيزرزيت، او كيقول لها هو كاين اللي كيقول لها الخنجر، ولكن الاسم ديالها نيت هو تيزرزيت. ندوزو دابا معكم الطريقه اللي غادي نخدمها حتى في الجياب. غادي ندوزو للطريقه ديال الرشيم ونخدموها معكم ان شاء الله. ها هو البنات الجيب ديالنا من بعد ما درتو في المرمى، ها هو تيفورما شويه مع الجبات ديال المرمى، كاين ماشي مشكل. هيا رشمه اللي غادي نديرو هي ديال الخنجر كي كتشوفوا هنايا في الفتقه، فوق الفتقه ياك، ها هي الفتقه هنايا الفوق ديال الفتقه. كما غنحتاجو المواد اللي نحتاجاني هما، هذا هو الفاشيون يعني 25 درهم. خديت انا هذا خديته بيج فيفريو، ما تلاقيتش المط يعني العادي البيض العادي، هذا تلاقيت يعني خديته. ونحتاجو بايت، هنا انا داك البايت اللي كنت ديجا خدمت به وستو درتو في هادو تنعاود نستخدمو. اختاريت انا هاد جوج الالوان، ها هو البايت ديالنا داك الفريون رقيق، وهذا الفريون رقيق اختاريت انا هاد الخضيضر وهاد غوز هكا سومو كاشري هكا مخلط. المهم هو هاد الوين توا دخلتو لينا، كاين شي عقدي ديجا خدمت بهم. المهم بين زعما نحتفظ بهم هنايا نخدم بهم. هنايا ها هو الفاشيون ديالنا يعني فيه اللوينات. ها هو هنايا انا رشمتها الراسي، هاهي الرشمه انا رشمتها الراسي، هاهي تيزرزيت رسمتها الراسي. تقدروا تشريهم راه كيتباعوا بطبيعه الحال. تيكربون باش نديرو نسخو عليه، باش نسخو عليه تيكربون باش نسخو عليه ونتبعوا الخطوات. كما قلت لكم راه تقدروا يعني اي حاجه تخدموا بهم، دوك ديال لي سيرفيت ديال البلاطوات، ولا هكا ديكورات تقدروا مطروزين، ولا الكيسان عاوتاني يعني الكيسان ديال لي ديكور هكا. هيا في لصقت لي بقات لصقيه في يدي، يعني انا هي بحال الكولا فهمتي، هي بحال الكولا غير هي كيكونوا فيها شي لوينات تقدري تعتمديهم من راسهم، يعني فيها جميع الالوان تقدري تعتمديهم من راسهم بلا هاد لي بايت. وكاين واحد المثبت انا ما توفرتش عليه دابا، كاين واحد المثبت باش كتثبتي هاد الفاشيون، كتثبتي الخدمه ديالك من بعد. ها هي هادي واخا هكا راه مازال ما لصقاتش مزيان، يعني 11 تقريبا، هذه غير شي 4 سوايع هكاك باش خدمتها، راه مازال ما لصقاتش مزيان. ها هي الرشمه غادي دابا نقادو الرشمه ديالنا باش نرشموها في الجويبات بجوج. من بعد ما قادينا التيكربون ديالنا هكا رشمه غادي نعاودو عليها. كتستيلو مع نحيت به الجوانب اللي زايدين كنصب فيه داك الفاشيون فيه. المهم هكا نعاودو على الرشمه ديالنا هكا كامله، نعاودو عليها بالسيل. كما قلت لكم راه كاينين رشمات كيتباعوا درهم، يعني نتوما اختاروا الرشمه اللي عجبتكم. انا غير حبيت يعني نشارك معكم هاد الطريقه هذه اللي درت انا الجلابه.
ما بقاتش مده يعني باش ندي عند المعلم ولا، وديجا كاينه عندي يعني الخدمه. اللهم ندير غير هاد الطريقه هادي وهي زوينه، غير هي كما كتبغيش مني ما نتوفرش انا عندي داك المتبت، يعني خاصني نحاول عليها حتى ندير لها داك المتبت ديالها، يعني غير في الصابون وداك الشيء. المهم كنعاودو حتى هاد الجوانب، كنتمنى تكون باينه لكم الصوره لان تهرست ليا السيطوره غير الابن ديالي اللي شاده ليا. المهم كنعاودو عليها هكا كامله وما كنحاولوا ما نحركوش نهائيا الورقه هكا، كنحاولوا ما نحركوش الورقه. نكملوا هادو كاملين الرشمه ديالنا كامله، راه ساهله يعني، وواحد النتيجه كتعطي واحد النتيجه زوينه يعني، ماشي حاجه عصريه عاوتاني عفوا ماشي حاجه هكا عصريه. عاودوا هاد القبات هادو اللي كيجيو هكا بالجناب ديال الزرزت ديالنا. تحيه للناس السواسه، تحيه لسوس الناس الشلحين. هكا كنعاودو عليهم كاملين هكا. انا هذيك اللي قلت لكم يعني رسمتها غير راسي، ها هي. نعاودو على هاد النصف دائري اللي كتكون في الراس ديالها هكا. ها هو كنظن صافي سالينا، بقات لينا غير هادي للوسط. يعني كاين فيها كيكون فيها يعني تقدري تخدمي بها ديكورات زعما زوينه الصراحه. بهذا الفاشون هذا يعني عملي ويعني كيعطي ديكورات زوينين. هيا نعود معكم هذه بلا مرمى بالنسبه للناس اللي ما عندهمش المرمى. هكا كنعمرو باش كيجي عندنا هذاك طالع. هنا في لفه كندير غير خيط رفيع عمرو. هذه هي هكا. هاي كنتمنى تكون بانت لكم. ها هي هكا. شوفوا هذا هنايا باش غنعمروها هكا. هادشي راه كتجي رائعه الصراحه، ملي كتكون عطشي واحد الديكور واعر. ها هي عمرو يعني كاع البلايص اللي ديجا غادي نخدمو بهم. الاخضر كيما قلنا هو الاول، ممكن نديرو واحد الكولور واحد يعني واحد البايت وحدين صافي نقدروا نخدمو هكا. كنديرو بلا نخدمو يعني بجوج الالوان. نكملو هادو هادو كيكونو شويه صغيرين. نديرو هاد القفواس هنايا تشادو درناهم بالاخضر. نجيبو البايت ديالنا نشتتو مزيان
واش كتنفع ديك المرمون بزاف، كتنفع فهاد ملي كتكون كدير هاد لي بايط وكتبغي تنحيهم، يعني كتبغي تحيديهم، هي كتنفعك الصراحه بزاف يعني بلا ما نبقاو. انا باقي عندي لي بايط ولكن بلا ما نبقاو نزيدوهم، ندير هكا هما تلبسو كاملين ونسوسهم ونكملو. ها هو انا هاد البريد ديجا كان شايط ليا من داك العام الاول. ها هو نكبو كامل، نحاول نغطيو كاع كاين اللي درنا عليهم هذا. كنضربو هكا في المرمى باش ينزل ديك الرشمه الاخرى. مزيان نجيب الطاوله تاع القاعد بحال هكا ياك، غنضربو شوف باش ينزل. هو كي كتشوفوا معنا يعني ساهله جدا، مي كنمشي ليا شويه تاع ماشي مشكل. غادي نوريكم كيفاش نمشي لكم بحال هكا شويه تاع الكولا. نسيت راسي بقيت كنهضر بشويه، مشات لكم هكا شويه تاع الكولا بحال الستيلوليت. هاد الستيلوليت بحال مثلا هاد الشوال هادو راه هادي راه كولا، هادي داكشي سقينا فيه. نديرو هكا نحيوه نحيدو كنحيو شويه شويه. هادي عاوتاني بحال هادي عاوتاني هكا. ها هو يعني ديال اللون الاول. ندوزو دابا الرشمه اللي غادي نعمرو باللون هذا الصومو هذا. المهم دابا غنجيو غنعمرو هذه الدائره ديالنا كاع بشويه الشرع اللي ولا مازال ما شداتش. نحاولوا نمسحوا هذا، نجيو هنا نصيروا بين هادو. نتمنى لكم كتبان لكم نصيروا بين هادو. هما ترى كتجيب بوان ياك، نديرو هنا واحد السطر، نصيلو عاوتاني نديرو نقاط هنايا بين هادو واخا ديجا كاينين ياك، حتى هادوك تلصقوا لينا هكا. غادي نجيو نديرو داك المثلث. ها هو نجيو هنا، نتمنى تكون كتبان لكم. نعاودو هذا المثلث الاخر، يعني هو مثلث وسط مثلث. نجيو نعاودو على هاد الرشمه هادي هكا. وهنا الوسط تقدروا ترسموا اي حاجه. هيا من بعد نجيبو هاد الخيط كيف نحاولوا نديروهم هكا. هاهي مزيان باش نطرد مزيان، ونسوسهم تاهما كيما درنا بالطريقه الاولى. ونتلاقاو باقي لي هنايا واحد البلاصه كتبان لي هاد البوان هادي ما فيهاش، من هكا كنضربوها كامله ونسوسوها عاوتاني ونتلاقاو. هيا الشكل ديالها من بعد ما سسناها. دابا راه ما سستهاش مزيان بحال هادي شدات في راسها شويه اللي سستها. هيا هادي مازال يعني حتى تمسك في راسها شويه هنا نشدها وغنتقل نعاود ثاني نخدم نفس الخدمه لان درت جوج جيوب هكا في القدام. نفس الخدمه غنديرها حتى في الجيب الاخر. كنتمنى انها تكون عجباتكم واستفدتوا منها. هي هذه اللي لابسه شويه ديما نقدرش دابا نمسها، يعني خاصها تشد في راسها واحد شويه. ها هي
يعني هكا زوينه، كتجي هكا بجلبات هكا شي حاجه زوينه هكا. يعني بالنسبه اللي كيقدر يحافظ على حويجاتو. انا كاين واحد عاوتاني واحد الفيكساج، واحد الكوله كنديروها كتحافظ عليه من الصابون داكشي. هادي نقرا مزال جا كنشف شويه هكا باقيه. كنتمنى منكم انكم تجربوا هذا الرشيمه هادي. بالنسبه لي يعني اللي عنده عفوا على هذا التصوير، بالنسبه لي عنده هكا شي بياسه، شي جليبه ولا شي قطيفه صغيره ولا شي هكا، ولا نيت يعني انا خدمت هادي يعني هي يعني بياسه كبيره. ها هي كيف كتجي. كنتمنىكم تجربوها، يعني سهله جدا. الفاشيون ب25 درهم، والبايت او الفريو يعني ب5 دراهم، يعني تقريبا 600 ريال هكاك تخدمي البياسه ديالك. كنتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون عجبكم، والفكره ديال اليوم تكون عجبتكم، وتدعمونا بواحد لايك ومشاركه معنا في القناه، تابوناو معنا للدعم ديالنا. كنشكركم بزاف.